البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو 5 5. اليوم غادي نتشارك معكم واحد المجموعة ديال les produits اللي شريت، سالاو دقه وحده وشريتهم مرة وحده، ما بغيتش نحلهم حتى نشاركهم معكم. بقاو معايا، ولكن قبل غادي نوريكم produit ات اللي استفدت منهم غزالين، وواحد ال produit اللي الا شفتوه غير دوزو بلا ما تضيعوا فيه فلوسكم. اول produit البنات هو هاد الفرفاره هادي من مينيسو، كتجي فريفيره صغيرة هكايا. هذه غزاله البنات، غادي تحتاجوها الصيف جاي. بالنسبة للسفر الا سافرتو تديوها معكم، بالنسبة لشي مناسبة الا مشيتو ليها حتى هي غادي تعوضوا بها دوك الفرفارات التقليديين هكايا. هذه زعما غزاله. هانتوما كتوركوا على هاد البوطونه، كتحكموا في الدرجة ديال الريح اللي بغيتو، كتشارجا، وعندها هاد التويشيه هادي باش كتهز وكتديروا لها بحال هكايا، كطويوها باش ديروها في sachet ولا في ال sac اللي بغيتو. هذه غزاله البنات، كدير 150 درهم، كاين فيها les prix من 100 درهم ل 200 درهم. خديت انا هذه ديال 150، زوينة بزاف وصباره، راه عندي شي 3 سنين وبغيت نتشاركها معكم. هذه غزاله وعمليه، ولا حتى الا بغيتو تاخذوها للوليدات شي بنيوته هكايا، زوينة زوينة هذه. بالنسبة للدراري اللي كيمشيو في ال transport كيكون سخون الحال، المهم الا ما كانتش la clim، هذه غزاله البنات، كنصحكم بها، صباره زوينة كما قلت لكم. وال produit الثاني هو هذا، هاد l'écran اللي جربت بيوديرما، زوين هذا، كيجي بحال BB crème، écran solaire و BB crème في نفس الوقت. كتجي المهم fluide على الوجه، زوينة زوينه، كتغطي كاع العيوب ديال الوجه، كتبان البشرة نقيه. زوينة هاد بيوديرما هادي، اللي جربتها تكتب لي في commentaire. وال produit الثالث البنات هذا نيتروجينا، هذا واحد سميتو ماسك مصايب بالخرقوم البنات، خديته ب 45 درهم الى عقلت. بلا ما تضيعوا فيه فلوسكم، ما كيدير والو. هو الا درتوه على البشرة ديالكم كتحسوا بواحد الحريق، زعما راه كيدير l'effet وما كيدير والو هذاك الحريق. une fois كدوز واحد دايرين هنايا، المهم كدوز واحد 10 دقائق ولا، حيت مشحال هادي ما درتوش مازال، المهم 3 ديال الدقائق وكتغسليه. المهم ما كيدير حتى حاجه، كتبقى لك واحد الحموريه ديك الوقيته فاش كتكوني درتيه، ومن بعد ما كاين حتى شي effet. انا استمريت عليه واحد، حيت كديريه جوج مرات حتى 3 في السيمانه، ولكن ما لقيت عليه حتى شي effet. المهم هذا ديال النيتروجينا ديال الخرقوم، انا ما دار ليه حتى شي حاجه، ما كنصحكمش به. غندوزو ال produit واحد اخر اللي كنصحكم به وبشده، هذا ال primer هذا ديال كاتريس اللي رخيص بزاف وغزال غزال البنات. هذا كديروه قبل ما كديروا ال BB crème ديالكم ولا ال fond de teint، واعر، عرفتي كيخلي البشرة soft وكيخليها زوينة بحال، المهم الا دايرين شي فلتر كيخلي البشرة فنه. هذا كنصحكم به ورخيص بزاف، وضروري قبل اي étape ديال الماكياج ديروا هذا ال primer هذا. وال produit واحد اخر اللي كنصحكم به البنات، اللي شافوا سميتو هذاك الفيديو ديال الروتين للعنايه بالرجلين، انا مشيت قبل عند مول الماكياج اللي كنتصرف معاه ناخذ هادو، ولكن لقيتهم تسالاو، فقضيت بداكشي اللي كاين عندي، ولكن من بعد رجعت خديتهم، غزالين هادو. هاد بحال جليدات هما، كديروهم القدام ديالكم، واعرين البنات، كيرطبوا كيرطبوا، surtout الا درتو ليهم شوية ديال الفازلين ودرتوهم كيرجعوا رطيطبين، وهما jetables الصراحه، ولكن ما غاديش نرميهم حتى ما يبقى فيهم ما يتلبق. ها هما كتجي بحال هكايا، غزالين البنات هادو، زوينين، كنصحكم بهم ودايرين غير 20 درهم. دابا غادي ندوزو للمشتريات جديد جديد البنات. غادي نبداو. كان خاصني القطن، ها هو خديتو، قلت لكم راه سالا كلشي مرة واحده. وخديت هذا سميتو الحليب ديال الجسم. كنت باغا ناخذ هذاك نيفيا واحد اخر زرق، سمعت عليه زوين، كيجي خاثر، ماشي léger بحال هذاك اللي جربت، ولكن. زادوا فيه، داير 70 درهم دابا. كان كلشي زادوا في les produits ديال نيفيا 10 دراهم. المهم قال لي مول المكياج هذا جديد، هاد الشركة توليبان نيغرو سبليونيه. المهم هاد الكريم هذا فيه بزاف، فيه ديال ال coco، فيه ديال الكاكاو. انا هذا اللي حمقاتني ريحته وزوين زوين بزاف البنات، خديته ب 35 درهم. شحال فيه من ml هذا؟ المهم بعدا بزيت الزيتون كما كتشوفوا فيه 400 ml، والبواطه ديالو عجباتني، ريحته غزاله البنات. المهم زوين زوين بحالو فحال هذاك الكريمات اللي جربته، ريحته كتبقى، جربته بقات ريحته زوين هذا. وخديت هاد نيفيا الليمون، هذا gel douche حتى هو تسالى ليا هذاك ديال افون، راه غادي تكونوا شفتوه في الفيديو، بقى فيه واحد شوية في واحد الفيديو سابق. وخديت هذا ديال نيفيا orange، سمعت البنات كيشكروا فيه، حتى هو زادوا فيه، خديته ب 40 درهم، كان من قبل غير ب 30 درهم، 750 ml هذا البنات، زوين بزاف. وخديت هاد سيفيك كريم، نصحني بها مول المكياج على ود الاكزيما. البنات اللي عندهم ليكزيما اللي مجربينها كتبوا لي في commentaire واش نيت مزيانه. المهم خديتها على الله 25 درهم، هذه ها هي la tube ديالها مازال ما حليتهاش. المهم les produits كاملين بغيت نتشاركهم معكم عاد غادي نحلهم. المهم اللي مجربها يكتب ليا، انا خديتها دابا غادي نجربها وغادي نرد عليكم واش مزيانه ولا لا. وخديت شنو اخر؟ نكملوا مع مول المكياج عاد نمشيو لمينيسو. شنو خديت منه؟ خديت هاد الماكينات هادو اللي كنصحكم بهم زوينين، هاد الخضيضرات هادو سيمبلي فينيس، هادو اللي كناخذ ديما، هادو دايرين شي 25 درهم، دايرين 6 ديال البياسات هنايا. خديت هاد اللعيبة البنات ديال الزيوت غزاله، خديتها ب 10 درهم عند مول الماكياج، فنه هذه ما كاينينش بزاف، زوينة. هذه كتفرق تشقق الشعر مزيان، الزيوت غزاله هذه. خديت هاد الاطار ديال الشعر، خديت هاد المقيبط هذا، وخديت هاد لاستيكات، خديت هادو خديتهم من كارفور compact، هادو ديال المسيح هكا يديرهم في صاكك زوينين هادو. المهم مع السخونيه دابا قدام هادو زوينين، مبقيتش عقلت هادو 5 دراهم 8 دراهم، هذا هو الثمن ديالهم، زوينين هادو. وخديت هاد زيت ال coco حتى هو هذا من كارفور، هاد باراشوت كنت كنشوفو عند البنات صحابات القنوات العربية، ودابا كاين هاد الباراشوت هذا خديته باش نجربو، هو هذا داير كدا و50 درهم. وخديت هاد كولغات جديد هذا بسكينجبير، فايت ليا جربت هذاك ديال الفاخر زوين. المهم كولغات اللي كيعجبني دابا، جربت ديال الفاخر وكاين حتى ديال الملحة البنات حتى هو زوين. والجديد دابا هو هذا ديال سكنجبير، خديته غادي نجربو. وهاد كولغات راه طبيعي كاتبين فيه 97% طبيعي. هذا الثمن ديالو داير 33 39 37 بحال هكاك. دابا غادي ندوزو المينيسو، خديت منه هاد المراية هادي نوريكم. هي كي كتجي، ها عندها هاد ال support هذا اللي كتحط عليه، ممكن تحطي فيه اكسسوارات، تحطي فيه اي حاجة. دابا الحويجات خديت من LC Waikiki، من LC Waikiki خديت هاد la chemise هادي، شي حاجة تتفكرنا في الطفولة، ديزني. هادي خديتها ب 179 درهم. هما كيعجبني هاد ال style، هاد ال style ديال المحجبات، هادي زوينة سهلة خفيفة، ما كتبقايش تفكري مازال اش تنسقي، كتلبسيها هي والسروال ساهلين. وخديت من عند مول الحوايج في القصاريه، خديت هاد la chemise هادي بالنسبة للصيف. هادي دايرة 150 درهم البنات، تلبسيها مع شي كولون زوينه، الثوب ديالها مبرد، غزاله البنات. هادي محجبات يلبسوها مع كولون. بالنسبة للبنات اللي كيلبسوا العصري راه كتجي نازله تحت الركبة. هادشي اللي كاين حبوباتي، كنتمنى الفيديو يعجبكم وتستمتعوا معايا، وما بقى ليا غير نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. باي باي. بنات. سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ويلقاكم. سلام البنات، كيف دايرين؟